الوطني للاساتذه المجازين المقصين من الترقيه. هذه التنسيقيه اللي تأسست في 5 فبراير 2012 من أجل الدفاع على الحق الترقي بالشهادة بشهادة الإجازة. بدينا النضالات ديالنا طيلة سنة 2013 وكنا كنخوضوا محطات شهرية كدوم 3 أيام أو 4 أيام ديال الإضرابات في كل شهر، وبعد وصولنا إلى 8 محطات نضالية. وبعدما قابلتنا الوزارة بأذانها الصماء وبتعنتها المطالب ديالنا هو الترقيه بالاجازه اسوه بالافواج السابقه 2008 2009 2010 بدون قيد او شرط مع اثر مالي رجعي واداري. اضافه الى ذلك تغيير الاطار بالنسبه للاساتذه الراغبين في ذلك، فتح درجه خارج السلم للاساتذه المجازين وفتح سلك التبريز في وجه هؤلاء الاساتذه. لكن الغريب في الامر هو ان الوزاره لاقتنا بنوع كبير من التعنت ومن اللامبالاه لهذه الفئه هذه اللي كيبلغ العدد ديالها 5000 استاذ واستاذه حامله شهاده الاجازه. وكنعرفوا بان هذا الحق الترقي في الاجازه كان كيكفلوا لنا النظام الاساسي ديال التربيه وزاره التربيه الوطنيه من 1985 الى غايه 2003، بحيث ان هذه الترقيه بالشهاده تم الحصر ديالها استثنائيا الى غايه 2008. من 2008 الى 2011 كان هناك اغلاق وتعتيم على الترقيه بالشهاده الى ان جاءت نضالات تنسيقيه 2011 اثر الربيع العربي وقاموا بحل هذا الملف، يعني بقاو كاع الاساتذه اللي حاملين شهاده الاجازه من 2008 ل 2011. من بعد ذلك صدر واحد المرسوم من عند الوزاره في 25 نوفمبر 2011 كيقضي باجتياز مباراه بحتميه اجتياز مباراه من اجل الترقي الى السلم العاشر. المباراه اعلنوا عنها يوم 27 يناير، وهذا في واحد البلاغ ديال الوزاره اصدرته اليوم. نحن نرفض هذه المباراه بالبات والمطلق، لاننا اصحاب حق عادل ومورس علينا الظلم والحيف. فكيف يعقل ان كل حاملي الشواهد قبل 2011 تم ترقيتهم بشهاده الاجازه الى السلم العاشر، في حين ان الاساتذه الذين يلجون الى مراكز مهن التربيه والتكوين يتخرجون ايضا ابتداء من الموسم الدراسي الحالي 2013 2014 بالسلم العاشر. بالتالي يبقى فوجي 2012 و2013 هم قابعين في السلم التاسع رغم حصولهم على شهاده الاجازه. نستند في مشروعيه ملفنا الى المظلوميه الواضحه، بحيث اني قلت جميع الافواج قبل 2011 تم ترقيتها الى السلم العاشر عن طريق شهاده الاجازه، وجميع الافواج التي سوف تاتي بعد 2014 سوف تتخرج الى التعليم بشهاده الاجازه للسلم العاشر، ويبقى فوجين 2012 2013. كيف يعقل ان فوجين من داخل منظومه التربيه الوطنيه يبقون قابعين في السلم التاسع على الرغم من حصولهم على شهاده الاجازه؟ ألسنا موظفين في هذه الوزاره؟ ألسنا مواطنين مغاربه كي يتم تقسيم الارزاق وتقسيم السلالم على كافه التشغيلات التعليميه في حين يقصى فوجي 2012 و2013؟ تنسيقيتان ديال التنسيق الوطني للاساتذه المجازين المقصين من الترقيه وتنسيقيه الماستر عازمتان كل عزم على ان يستمروا في نضالتهم. اليوم وصلنا الى اليوم 43 من اعتصامنا المفتوح، 43 من النضال الذي اجج شوارع الرباط، ونرى بان المدعو بن كيران يقول باننا نتجول في الرباط، فلينزل الى هذه الشوارع ويرى التجول بعينيه. 43 يوم من المعاناه، تم اعتقال 34 استاذ في هذه الايام، كانت هناك اصابات فاقت 100 اصابه، هناك اساتذه تخلفوا عن النضال نظرا لاصاباتهم البالغه في الراس، وهناك كسور وهناك تهشيم الجماجم. اذا كيف تريدون من هؤلاء الاساتذه ان يكفوا عن نضالاتهم او ان يتراجعوا الى الوراء؟ فما دامت الحكومه والوزاره تجابهون بالتصعيد وبالتدخلات العنيفه، الا وهذا ما يزيد تقويه ملفنا النضالي وتقويه ملفنا المشروع، ويزيدنا عزما على الاستمرار والصمود في هذه المعركه الى ان نحصل على الترقيه الفوريه بدون قيد او شرط مع اثر رجعي مالي واداري. كل ما